حنا غنهضروا اليوم على واحد الموهبه اللي هي جديده في المغرب، ولكن هذا الشخص المذنب اللي هو طورها بزاف، اللي ربطنا واحد العلاقه ودرنا واحد دريساج اللي هو يعني صعيب باش يديروا اي واحد. الحمد لله وصلنا لواحد النيفو زوين ان شاء الله. واخا اليوم كاين البرد وكيف ما كتشوفوا كاين الرياح وهادشي في ضرر الطائر، ولكن حنا هودنا وجينا باش نوريوكم واحد يعني نمتعوكم بهذا الشيء اللي جديد اللي ماشي اي واحد يقدر يديرو. كيف ما كتشوفوا الطير هو هنايا، كيف ما كتشوفوا سرحوا عويناتكم، زيد ويكو فوالا. كيف ما تشوفوا الطوير ديالنا هو كيتسركل واخا البرد واخا كلشي، يعني عايش معنا اللحظه. كاين كيغلب عليه شويه ديال الرياح، ولكن حنا غادي نعاودوا لكم اولا قبل ما نمتعوكم. غادي نعاودوا لكم الموهبه ديالي بدات في 2005. كنت يعني شريت اول طير ب5 دراهم اللي هو مقرن ولا حسون كان موجود ديك الساعه. من بعد ما شريت خويا داك الطير حاولت انني ندرس هذا الشيء، درست الحسون اللي هو سطيله، درست الكنار، درست البيروش. الحمد لله درست بزاف ديال الطيور. هادشي موثق في فيديوهات ماشي غير كنعاودوا لكم، يعني حماده تيفي ماشي يكذبش، هادشي كامل موثق الحمد لله. دريسينا هاد الطير هذا وصلنا معاه واحد النيفو، دريسينا بزاف ديال الطيور. المهم هاد الطير هذا سميتو ويكو، هاد الطير هذا سميتو ويكو، واخا البرد واخا كلشي مسكين صبر وخرج معانا. هاد الطير هذا سميتو ويكو. دريسيت بزاف ديال الطيور قبل منه. عندنا فيديوهات كيوثقوا باننا كاين الفيديو كيشطح لينا، عندنا طيور كيشطحوا كيديروا حركات، يعني درنا نقلنا من واحد الناس اللي هما في اوروبا وهذاك الشيء. قدرت انني نطلق ستاج الاول واننا ندريسيو طير في الخلا، يعني مثلا كيف ما كتشوفوا في هذا الصحاري. هذا الشيء كيتسمى غير طيران حر مرحله اولى. درنا المرحله الثانيه اللي هي الطيران من فوق السطوح، هادشي موثق في فيديوهات كذلك. درنا الطيران الحر وسط المباني السكانيه يعني وسط العمارات، وهادشي موثق كذلك، يعني هادشي ما فيهش اللعب وكلشي موثق. ووصلنا للمرحله الاخيره اللي صعيب اي واحد يوصل ليها. انا المنافسين ديالي كاينين في الشينوا، ما كاينينش في المغرب. المهم وصلنا لاخر مرحله اللي هي مرحله صعيبه، هي مرحله اننا نطلقوا الطير يعني من الشرجم. الحمد لله طلقناه وضرب وراه موثق هادشي، يعني طلقناه من الشرجم تسركل ورجعتنا وعبر النداء ديالو بالصافره. كيف ما كتشوفوا هذه هي الصافره اللي دريسيناه من الصغر. يعني بزاف ديال الناس غادي تسالوا كيفاش الاخ دريسيتي وصلتي لهذا النيفو، كيفاش دريسيتي هذا الطائر اللي هو عنده صعوبه في التجاوب مع، يعني ماشي بحال الحمامه اللي كيرجع، يعني طائر كتقدر تطلقه في السماء وكيرجع ما كاينش المشكل. اذا هنا غادي يجيك التساؤل كيفاش انت درتي هذا الشيء؟ ساهله. الحمد لله دريسيت بزاف ديال الطيور، هادشي موثق في القناه ديالنا حماده تيفي. ولكن هذا الطير هذا وصلنا معاه نيفو زوين تبارك الله، وصلنا معاه واحد النيفو زوين، واحد الامور اللي هي ما يقدرش اي واحد يوصلها كيف ما تشوفوا. يعني الحمد لله هذا النيفو اللي هو النيفو طالع. المهم بالنسبه للدريساج دريسينا خويا كنحيدوه على الام ديالو، تنوكلوه بالسورانك البرا بالماكله. كنوليو حنا ملي كنبغيو نعطيوه ياكل تنديروا واحد الصفيره مثلا، فيما كنبغيو نديروا ليه مثلا شي كيف ما غنقولوا بالدارجه ديالنا ضغمه ديال الماكله كنديروا ليه. الوغ مع التصفيره هو كيبقى ديك التصفيره ديما كيستجيب ليها. المهم انا ملي كنكون غادي خدام تنخليه في القفز. هو الصراحه النفسيه ديالو كنلقاه مأطره وداك الشيء ما يقدرش يفرقني هو داك الشيء، يعني كنحطو في القفز على ما كنرجع عنده. كيكون اخويا الطير طالع عليه الدم هادي، ولكن الحمد لله كنحاول نصبر معاه، كندوز مع اغلبيه الوقت. كيبقى حدايا كيباش في الليل الكاش ديالو تنحطو حدا راسي باش يبقى مولف عليا كثار، سينو الا قلبش عليه غادي يقلب عليا وتا هو كيكعى وكيحس بانك انت اهملتيه وداك الشيء. انا كنحاول نخلي العلاقه ديالي مزيانه معاه، يعني ماشي حنا كنقولوا مثلا يعني الطير مولفنا بزاف، يعني كنتعاملوا معاه مزيان. الطير ديالنا غادي معنا مزيان بخير، وحنا كنتهلاو فيه التغذيه ديالو يعني وخاصو حتى هو دواء. بالنسبه للشباب اول حاجه خويا قبل ما تربي الطير كيف ما كان خصك تعرف بان التقليد ديالو عليك، خصك توفر ليه الماكله هو بحال باقي الطويرات، خصك توفر ليه النظافه ديالو، خصك توفر ليه بزاف ديال الامور عاد باش تقدر تقول بانك انت واحد الانسان كفء باش تقدر تربي طير. يعني ماشي اي واحد يقدر يربي طير. الاكل، التغذيه، النقاء، النظافه، بزاف ديال الامور خصك تكون عندك درايه بالموضوع، ماشي غير جي او ربي طير. ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. ايام 24 عيونكم التي لا تنام.